مسقروا قل لقطمهم نجر كنجركم زم شفاتو عويرة أيريهم موتيهم ريت بلوام دنجل مريم مسم الأكت وريدا النبات ناهو تفتصم ما هي لتسقي بأونت كبر مسجنا لكريستوس أملاكنا وصحيه دنجل مريم مننا 3 عامات 6 شهور حي التسددت له مكر لقنيت له بأونت إزي تاسابي إزي بمحساب أرثوذكس ناتوهذا أمنت كلنا بأونت الأملاك كبر مسجنا وصحيه إذا كل ما عملت ريولهم تفتصم كمسجن لأننا كبر مسجنا لكبيو بأونت نادنجل مريم فقر لله بزوح أماني ناننا فقر لله زصوم زينات أماني ريو فتاوي على دنجل مريم بأونت زي زوتري ولا هم جن لصومي ليصومي هم جن تأكيو جن لأننا كمسجن زي ما عملنا يتوه هذا أمان نوري لنا هنا دنجل مريم إننا مزعم بوازي نوري لنا بأونت بزوح نجر لجان نجر نيوا بزمن تجي مالتيو عبيه ولادي كدو سبوني يرم مالتي زمان بوزيهم 4 لدنجل مريم عم بوا يجور لنا يرم أوصل الدنيا زي كجور تلو زمن تجي توديو مستودي أجن شان يقوم تايك جبر الليلهم ندافع لهم 4 بسلامك بس جبريلنا 4 سلام لتشغلوا لنا يرم زي لي جور جن لبرة خواتيهم أو لو تقول ساعات جن بأونت حيال فتنا قتي موام شفات موتيهم صلت لي جور خواتي زقتي مني لهم جن أفتح برخة للوا 4 سلام لتشي 4 بسلامك بس جبريل ملاك أغريهم مسقروا جن لقطمهم نجر كنجركم زم شفاتوا عويرة أيريهم موتيهم ريت بلوام دنجل مريم مسم الأكت وريدا نبارختهم وريدا إننا دنجل مريم زربعة بسلامك بس جبريل ملاك 4 سلام لتشي هم 4 عم بوا غيرا نتقبلت لهم شفاتوا ريهم زي مصري زم شفاتوا زيهم من ديو من يخص خيلهم دنجيتهم قريمهم أنا فتاو دنجل مريمية مو دنجل مريم كوجون خايانيا بزت أمر زي بمؤمن بتشاجن زم شفاتوا تطميقهم منكسنا تقبلهم امنتهم مصنعهم سلازي بزمانة زي دنجل مريم كبريو زكل جن معبلنا توهادو فتاو دنجل مريميو سلام كريستوس أملاك مسخولنا هلي همزل عمتا صيمنا زيابير مسجنا بسرعات خمزي لأننا كنا مسجن زيابير أملاك يعدلنا ليتعدلنا سوات فتصامينا يتبغنا سلام كريستوس أملاك مسخولنا هلي